شفتي يا اسامه، بحال في الحب، ملي كتشوف المراة كل نهار ماشي مزيان. مرة مرة تخليها شي يومين ولا 3 ايام باش ملي تجي كتفرح تشوفها. اليوم ما كانش اجر، ما كانش مزراوي، ما كانش طلبي، ما كانش ابراهيم دياز، ما كانش عبدي زلزولي، ما كانوش خمسة شي واحدين عادلي، بزاف د الحوايج. غير شخصيا كان مريض السيمانة كامله، بن صغير مريض البارح، عندنا les blessures، اشرف كان ما كانش يقدر يلعب اليوم باش نجريو. mais هو التوقيت باش نشوفوهم. donc ملي غنريكوبيرو الدراري في شهر 9 غندخلوا في الصريح وعندنا la qualité. on s'excuse على هادشي. الحق اللي كاين هي ربح، وديما ملي عندك ديك la pression على ديك ال record اللي كنا بغينا نجيبو، parce que بغينا نجيبو 14 victoires de 12 victoires de suite، حتى واحد ما دارها في l'histoire ديال الكره المغرب. donc بغيت نقول برافو للدراري اللي هما اللي داروا هادشي، et غتبقى في l'histoire هادي. donc دابا غنحيدو هاد ال record، واخا خسروا من بعد في les matchs amicaux، دابا هادي دخلناها، غنكونسونطرا في la Coupe d'Afrique. je suis très content parce que كنبقاو cohérents وكنربحوا الماتشات. شكرا، شكرا.